بسم الله الرحمن الرحيم والزاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فدعا بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امراته في صرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وكان ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين
व कौम नूह मिन क़ब्ल इन्नहुम कानू कौमन फासिकीन वस्समाअ बनैना बिअयदिन व इन्ना लमूसिऊन वल अर्द फरशनाहा फनिअमल माहिदून वमिन कुल्लि शैइन खलकना ज़ौजैन लअल्लकुम तज़क्करून फफिर्रू इलल्लाह इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन वला तजअलू मअल्लाहि इलाहन आखर इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन कज़ालिक मा अतल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम मिर रसूलिन इल्ला क़ालू साहिरुन औ मजनून अतवासौ बिहि बल हुम कौमुन ताऊन वतवल्ल अन्हुम फमा अन्त बिमलूम वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तन्फ़उल मुमिनीन वमा खलक़्तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून मा उरीदु मिन्हुम मिर रिज़्क़िन वमा उरीदु अन युतइमून इन्नल्लाह हुवर-रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन फ़इन्न लिल्लज़ीन ज़लमू ज़नूबन मिस्ल ज़नूबि अस्हाबिहिम फ़ला यस्ताजिलून फ़वैलुल लिल्लज़ीन कफ़रू मिन यौमिहिमुल्लज़ी युअदून सदक़ल्लाहुल अज़ीम।